السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مبروك عليكم هذا الشهر، دخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة باش كتمنوا يا ربي. اليوم بمناسبة رمضان على الابواب، جبت لكم واحد التحلية ديال السحور ان شاء الله يا ربي، الله يدخلوا عنا بالصحة والسلامة يا سيدي ربي. بقاو معايا على المقادير تشوفوا هانتوما. عندنا كنديروا نص لتر ديال الحليب، عندنا نص لتر ديال الحليب، عندنا سنيده على حسب الذوق، كاس ديال الماء، عندنا 3 ديال المعالق ديال la crème pâtissière، معلقه ديال vanille les sachets، معلقه كبيرة ديال المايزينا، sachet ديال ال flan اللي هي معلقه صغيرة، les fruits على حسب نتوما شنو عندكم. انا عندي موجود دابا حاليا غير ال banane وال fraise وكيوي درتو. الا عندكم حتى التفاح ولا اي حاجة عندكم يمكن لكم ديروها. هانتوما بقاو معايا. غادي ناخذوا نص لتر ديال الحليب، غنديروا نص لتر ديال الحليب، غنديروه في كاسرونه. هانتوما غادي نزيدو عليه 3 المعالق كبار ديال la crème pâtissière، هانتوما، وغادي نبقاو كنحركو مع التحريك. وسمحوا لي راني كنخدم بيد وكنصور بيد. غادي نديرو 3 ديال المعالق ديال سنيده، ولا غنديروها حسب الذوق. انا ما كنبغيش الحلاوة بزاف. هانتوما صافي، هانتوما شو شحال خديت، هانتوما شحال خديت. وهذيك الاخر غنديرو الطبقة الثانية اللي غادي تبقى، حيت عندنا هاد التحلية فيها 2 ديال الطبقات. غادي نديرو sachet ديال ال vanille، غنبقاو كنحركو باش ما يكورش لينا داك la crème pâtissière، ما يبقاش عندنا مكور. غنحركو ودابا غادي نديروه فوق النار مع التحريك. هانتوما البنات كنديروه فوق النار وكنبقاو كنحركو حتى كيعقد لينا داك la crème، ولكن ماشي كيعقد ديك العقوديه اللي بغينا بحال غنديروه في la tarte، لا كنخليوه يكون شوية خفيف. البنات من بعد منين بدا كيعقد شي شوية بحال هكا، صافي بارك عليه هكا. غادي نطفيو. هانتوما شوفوا دابا غادي نطفيو النار، حيت ما خصوش يعقد لينا اكثر من القياس. هانتوما البنات شوفوا كي ولا دابا داير، هو باقي شي شوية خفيف ولكن ماشي بحال. دابا غادي نقبطوه وغادي نصبوه على هاد الكيسان، نكبوه في الكيسان. هانتوما غناخدو غير النص ديالو، النص اللي غادي نديرو باش غادي نخليو فين غادي نديرو الطبقة الثانية ولا فخوي. هانتوما هانتوما البنات شوفوا كيف كيجي. هذه الطبقة الاولى غادي نخليوها حتى كتبرد، ومن بعد كتبرد كناخذوا الطبقة الثانية وكنصبوها عليها. هانتوما بقاو معايا تشوفوا كي غادي يكون النهاية ديالو. البنات من بعد ما بردات لينا هاد التحلية هادي، هاد la crème الاول، الطبقة الاولى، غادي ناخذ كاس ديال الماء، وغادي ناخذ هذاك الشيء اللي بقى لينا ديال سنيده، واللي بغى ينقص السكر ينقصو ماشي مشكل، وهاد les fruits حتى هما. وغادي نديرو معلقه ديال المايزينا و sachet ديال flan. ها نتوما شوفوا معايا، بسم الله. غادي نديرو كاس ديال الماء، غادي نديرو سنيده، غادي نديرو هاد مايزينا، غادي ناخدو معلقه ديال ال flan، غادي نحركو هاد الشيء كامل. تيندمج مزيان. من بعد ما كيندمج لينا مزيان كنهزوه كنديروه فوق النار وكنخليوه حتى كيغلي، ما كيعقدش لينا ديك العقود اللي حنا اللي بغينا، لا كنديرو كيولي عاقد غير شوية ماشي بزاف، وكنصبوه على الطبقة الاولى. هانتوما بقاو معايا، خليكم معايا باش تشوفوا كي غادي يجي. هانتوما البنات هو فوق النار مع التحريك، هنا كنحركو. نقصو شوية النار. البنات من بعد ما بدا تيعقد شي شوية، هانتوما يصبح بحال هذا الشكل هذا، ماشي يعقد بزاف غير شي شوية بحال هكا يصبح. من بعد البنات من بعد ما عقد لينا بدا كيعقد، هانتوما بحال هكذا كنزيدو عليه دوك الفخوي اللي عندنا. كنزيدو عليه الفروي، كنبقاو كنحركو. من بعد البنات ملي كنحركو، هانتوما شوفوا معايا شنو كنديرو. كناخدو كنديروها كنصبوه على هذا الخليط، هانتوما شتي كي كيولي بحال هكذا كيجي. خاص بالحق حتى تبرد ديك التحلية الاولى، الا ما برداتش ديك التحلية الاولى راه كطلع لكم من الفوق، خاصها تتعقد وتبرد عاد كنصبوا عليها داك التحلية الثانية. هانتوما شوفوا، سمحوا لي راني كنصور بيد وخدامه بيد. هانتوما هانتوما شوفوا بحال هكذا. هانتوما كتجينا طبقه ديال ديك la crème pâtissière وطبقه ديال ديك التحلية الثانية اللي درنا. هانتوما شوفوا، ودابا كنخليوه حتى كيبرد وعاد كنقدموه. البنات هانتوما من بعد ما تصاوبنا التحلية وبردات لينا، هانتوما شوفوا كي كتجي، راه كتجي عاقده بزاف. هانتوما شوفوا، هانتوما راه ما كطيح ما حتى شي حاجة. هانتوما شفتوا كي كتكون. هانتوما كنتمنىكم تجربوها، وراه زوينة كتجي لذيذة بزاف وسهلة واقتصادية. الله يجازيكم بخير، ما تبخلوش عليا ب like من like، وحاولوا تشجعوني وبارطاجيو معايا صحاباتكم وميمات ديالكم. الله يجازيكم بخير. يلا عواشركم بركة مسعوده، ودخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي، وباش كتمناو. يلا بسلامه عليكم، الله يعاونكم، بسلامه، bye bye.